يا صباح الفل عليكم، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير كده يا رب دايما وبصحه وهنا ان شاء الله. زي ما اتعودنا الاول نصلي على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. احنا النهارده هنعمل انا قلت بحب ندخل في الفيديو على طول، مش هحب ان انا اقعد اقول هنعمل ومش هنعمل. فاحنا النهارده هنعمل طحينه المطاعم، طحينه المشاوي، طحينه اللي هي بص مش مكلفه، ان انت ممكن تجيبي ب 10 او 15 جنيه تعملي كميه عينتك تتوفر عينتك. فروحت جايبه معايا 3 رغيف عيش من اللي هو الفينو العادي، اللي هو بتاع المدارس العادي ده. خلاص كده اختمر معايا كده. فانا حبيت ان انا اوريكم ان انا قشرته ازاي. فروحت جايبه اتفضلت معايا هنا ايه ربعين كده او نصين. فانا بروح شايلاه كده، بصوا شايله اللي هي ايه القشره اللي هي مستويه دي خالص. بصوا كده مش هسيب فيها من اللي هو متحمر خالص كده، وابدا ان انا اخمره. اعمل الكميه كلها بالطريقه ده اهي. شايفين ناشف عادي طازه عادي، بس انا اللي كان عندي متوفر اللي هو الايه الناشف ده عادي مش مشكله، هو كده كده بيخمر في الميه اهو. طبعا وباقي الكميه دي اللي هو اللي طلع منه الاحمر دي طبعا مش برميه، دي بعمله ايه بصومات نفرمه مع بعض، وهوريكم هنعمله ازاي في فيديو ايه تاني. دي مش ترميه يعني ايه خساره، مش ترميه، دي ينفع في بصومات في اي حاجه. يلا بقى نكمل الفيديو بتاعنا. يبقى كده معانا 3 رغيف اختمروا كده. هروح جايبه الكبه معايا كده. طبعا العيش فيه ميه اهو زي ما انتم شايفين، بصوا يعني خمران على الاخر. هروح نازله بيه بالكبه كده. هروح نازله بيه بالكبه كده الكميه كده خلاص معايا، واحطه واجي على الخلاط ونفرم معانا اول ايه خطوه كده، نفرم ونوريكم. دي اللي احنا عايزينها. رحت نازله معايا بالبهارات اللي هو الفلفل الاسمر، الكمون، اللهم صل على النبي، كزبره على فلفل على شطه. لو انت عايزه تستغنى عن الشطه مش مشكله، والملح بتاعنا. واروح نازله بيهم فين في الكبه كده. واروح نازله معايا بحوالي 3-4 معالق خل. ورحت نازله معايا بربع كوبايه زيت. واروح نازله معايا ماهيا كده طحينه، بصوا اللي هي الايه مركزه كده يعني ايه خام كده. هروح نازله بمعلقه 2 3، ولو عوزت برضو طحينه مش في اي مشكله. خام تقيله معايا. وابدا ان انا افرم الخليط دي كله كده، تطلع لنا احلى طحينه بتاعت مشاوي كده. بصوا من غير تكاليف ولا من غير اي حاجه اهو. ابدا ان انا ايه افرم. يبقى ده المقدار اللي انا عايزاه. بصوا فانا حسيت ان هي بيضه شويه، فاروح نازله بالمعلقه الرابعه اللي هي بتاعت الايه الطحينه كده داير ما يدور كده. وابدا ان انا اكمل فرم. فحسيت برضو ان هي عايزه شويه ملح، حبه ملح صغيره كده خالص اهي. ولو عينت كعصره ليمونه تبقى 100% كده. في الاخر بقى ما افتكرت ان انا ايه فص ثوم صغير كده ان انا فرماه في الفريزر، اجيب احطه عليه تديله طعم روعه روعه. طبعا رحت شايله زي فصين توم كده من اللي انا مفرزاهم اهم. وابدا ان انا بقى اضرب ضربه حلوه كده علشان التوم والخليط كله مع بعضه، ونرجع مع بعض تاني. معانا خلصت. شايفين بصوا شايفينها جميله ازاي ما شاء الله زي العسل. يلا بقى نفضيها مع بعض ونوريكم احلى طحينه. يبقى مش حبيت ان انا افضيها، قلت افضيها قدامكم كده. فروحت جايبه الطبق بتاعي ده ورحت شايفين المنظر في منتهى الجمال. لو انت مش عينك كيكبه طبعا ممكن تعملها في الخلاط بتبقى روعه وبتبقى جميله. بصوا الكميه دي بقى بصوا بتكفيني، يعني كل ما اعمل حاجه او كده بروح حطها مثلا شويه فراخ، كفته، اي حاجه. ولو اي حاجه لو بطاطس مقليه او اي حاجه مش مشكله المشويات يعني. واروح بقى ان انا ايه. يبقى دي كل الكميه اللي انا عملتها من 3 رغيفه، مفيش غير ب 10 جنيه طحينه، حاجه بسيطه خالص. مقدار كبير اهو يعتبر نص كيلو، بالف هنا وصحه. حاجه بسيطه خالص، وحاجه بصوا موفره على الاخر. عايزين نوفر مع بعض بالف هنا وصحه. يا رب تجربوا وتقولوا له رايكم. وطبعا زي ما اتعودنا نسيب بعض على لا اله الا الله، وفيديو بسيط ونرجع لكم فيديو تاني. نشوفكم على خير حبيب قلبي، لا اله الا الله.